فيكم، الله يرحم لكم الوالدين. الجالية المغربية كامله، رانا خرجت بهذوك الفيديوهات، رانا ما قاريش وما عارفش، وانا رانا مريض وقبح الله والفقر، وانتم كتشوفوا الحاله، انا عكاري ومريض، عندي البروستات، ورانا كبير دابا في العمر ديالي، راه جاي 60 سنه. وانا راه واخا نمشي للحبس ما غادي، واخا نمشي عند تمحني ما نموت الطريق ما. ودابا هاد الايامات رانا مرضت، رانا وليت الله يحفظ لما الا عيطوا لي ولا كذا ولا كان شي حاجه، رانا وليت كنشوف في انتحار. ما نكذبش عليكم، اليوم بغيتكم تسمحوا لي، والناس اللي قايمين الواجبات، اللي البقالي بهذاك يوسف اللي مشكور، اللي هز السلعة ديالي، هو ما عرفش الحالة ديالي، ما تستمع اللي ما كذا، ما عارفش، غير كاع قدموا له الرساله. ونشكر عبد الرحيم حتى هو مول اللي كان معايا دابا في الكيسات، ونشكر الوجدي، وتحياتي لكم، والله يسامح لكم في الدنيا وفي الاخره. وانا دابا بغيتكم تسامحوني، والله يشفي جلالة الملك الحسن، الله يشفي الحسن محمد السادس، الله يشفيه، وعاش الملك، والله ينشر والله العظيم راه ما صدت ما نقول بالله، رانا الدموع راه نقزو. تحياتي لكم، وعاش الملك، وكاين الله والوطن والملك. انا ما عرفتش، والله ما عرفت، سمحوا لي، رانا قلت لكم رانا وليت هاد الايامات راه 24 ساعة ما كلتش الزرع. وانا من نهار خلقت عمر المخزن ما وقفت قدامه، وعمر كارنيه ما شدو، وعمر كنت نتصوت وما ندعش، نتضرب وما ندعش، يتخطفوا فلوسي وما ندعش، كيما كانت كنت نصبر في عظامي وما ندعش. علاش؟ انا اصلا كنخاف من المخزن، انا اصلا كنخاف من المخزن، انا اصلا تنشوف جدارميه جايين نهرب. انا تنخاف من المخزن من بكري، خواف، تصوت نسمع تخلي ما ندير. والوالد الله يرحمه يقول لي انت مالك ما عندك يدينو، نقول له لا، الغضب ما تعرفش، واحد الضربة يجي ضربه اخطا، اللهم خليني نتصور نصوت في عظامي ونبقى هاني عايش. اليوم بلا ما تودوا بيا الخساره، بلا ما تودوا بيا الخساره، بلا ما تودوا بيا الخساره. مسامح كريم، الجالية المغربية كاملين، واللي قايم بالملف يوسف والاستاذ البقالي وعبد الرحيم والوجدي، هادو هما اللي قايمين، هما اللي كيعرفوا الناس، هما اللي كيتصلوا بالناس. اليوم اتصلوا بالناس، وقفوا الملف قبل يفوت الفوت، وغادي يفوت فوت، ثم غنتندموا ندم شديد كثير. شتي لو وقعت فيا شي حاجة او مت او مشيت للحبس غتندموا. علاش تندموا؟ ماشي تندموا خايفين مني، لا، تندموا تقولوا لا حنا اش درنا، حنا اش درنا. وانا كي دابا انا ندمت على الفيديوهات درتهم، نتوما غتندموا تقولوا علاش درنا له هذا الشيء وهذا الشيء وهذا الشيء، ما خصناش نديروا له. انا ندمت على الفيديوهات، وتنتوما الا تشديت ولا مت ولا وقعت شي حاجة غادي تندموا. انا دوكا ما نفعتنيش الندامه، واخا ندم ما نفعتنيش، وتنتوما لا تندموا ما تنفعكمش. لو وقعت شي حاجة او تشديت ما غادي ثاني نبقى في قلوبكم وتندموا وما بقاش ينفع منكم الندامه. واليوم الغفور الرحيم، وتحياتي لكم، والله يشافي سيدنا، والله يشافيه، والله يعافيه، والله يشافيه، والله يشافيه، والله يشافيه. انا ما عرفتش غير كاري، وعندي البروستات وعندي الكبده وعندي ال tension وعندي كلا شله ما يتقال، ولكن تحياتي لكم.